تعالوا أعلمكم كيف تنتقلوا من هيك لعيون بارزة في 4 خطوات بس، خاصة للعيون البنية والعسلية. إذا بدكم إشي يبرز العيون ركزوا معي. أول خطوة وأهون خطوة، جيبوا أو لون انتقالي بني أو لون bronzer، انتو حرين، وبدمجه تقريبا على كل العين وبترك الجفن بس عشان يكون في عنا لون للعين. طبعا هاي ال palette الي انا عملتها مع اوفرا. شوفوا كيف خلال ثواني بندمج. سر هون في الكحل، انا بفضل بني، بس اذا بدكم اشي بارز اكثر بتحطوا اسود. يا ويلها اللي لون عيونها بني وبتقول لي بقدرش احط اشي ولا تحت عيني ولا في قلب عيني، ببين بخوف. بتبيني احلى عيون واحلى بنت. بستعمل كحل في قلب العين وبعمل خط كثير كثير صغير، بجيب فرشاي وبدمجه. شايفين عمل لي سحبة عين كثير بسيطة. شو رايكو؟ وبعدنا بدون مسكارة كمان. اللي بتحب تعمل زاوية للعين، هذا gel eyeliner من فلورمار، الفرشاية كثير صغيرة هيك. للي بدها السحبة أقوى بتجيبوا فرشاية مع powder للتفتيح من ال palette تاعتي وبتحددوا هون لمعة. واسا بنوصل لاخر خطوة اللي هي مسكارة. انتوا تحطوا المسكارة، حاولوا انكم تحطوا المسكارة هيك وتسحبوا لبرا عشان كله يجي على الجنب تبين العين مسحوبه. شايفين؟ في هاي الطريقة. وهذا هو ليكو. هذا بالنسبة الي look العيون اليومي. Love you.